بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إن هذا المرغ جند من جنودك تصيب به من تشاء وتصرف عن من تشاء. اللهم فاصرفه عنا وعن بيوتنا وعن أهلينا وأزواجنا وذوارينا وبلاد المسلمين، واحفظنا مما نخاف ونحذر، وأنت خير الحافظ وأنت أرحم الراحمين. اللهم إن هذا المرغ جند من جنودك تصيب به من تشاء وتصرف عن من تشاء. اللهم فاصرفه عنا وعن بيوتنا وعن أهلينا وأزواجنا وذوارينا وبلاد المسلمين، واحفظنا مما نخاف ونحذر، وأنت خير الحافظ وأنت أرحم الراحمين.